faciliter, disons, les visas pour les Algériens. On vise aussi les embarcations de la Mauritanie, mais aussi pour, bien sûr, parce qu'ici il y a l'échange sahraoui, donc on a ça à l'esprit. في أخبارنا الدولية أكد الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون في مقابلة تلفزيونية أن بلاده تمضي قدما رغم الاحتجاجات الشعبية على إصلاح نظام التقاعد لا سيما الاتهامات الموجهة إليه بازدراء الفرنسيين. وأكد ماكرون المعارضة التي كانت في الشارع جرت بهدوء مشيرا إلى أنه تم تسجيل أعمال عنف أشخاص لا يريدون حلولا وهو ما لا يعكس صورة بلده ولا يمثلها. تجدد يوم أمس القصف الجوي والاشتباكات في السودان بعد شهر من بدء معارك بين جيش القوات الدعم السريع فيما تعرضت سفارات للاقتحام والتخريب في العاصمة الخرطوم. وأعلن الجيش السوداني في بيان أنه تعامل مع إمداد لوجستي كبير من الأسلحة والرافعات مينو هي واقع تعشيتي لاباس الله الحمد لله صافي شويه الحمد لله بغيت نسقسيك لا انا مليحه غير اني نحزن شويه برك بغيت نسقسيك على داك الفريدو يا خدام ولا قاعد تما ديرو تقلب وعلى الضوء أنا جاية نيش نستحضر دير المهم راكم غاية الحمد لله بغيت نسقسي عليكم كي راكم عم تقراه لاباس الحمد لله اي صبحي بخير سلمي على الشيرات هاي سلامة بنتي أجواء الفرحة والتصريحات نتابعها. يوم عيد ويوم فرحة. احنا من حاشمكم من هذا النادي كنا عازمين باش نوصلوا للقسم الأول وإلى أبعد من القسم الأول إن شاء الله. نهدوا الفرحة هذه الآن جنوب والولاية وأسرة هذا النادي إن شاء الله. وإن شاء الله ربي يوفقنا ونيتنا وإن شاء الله نشوفوا فرق أخرى إن شاء الله اللي كانت الناس في القادم إن شاء الله. الحمد لله 3 نقاط وصلنا بهم بصفة نهائية الصعود تاعنا مجموعة شكون هادي؟ دارت شرات واحد الزيت شباب رطب لها شعرها وقلت لها جيبيه هني. الحمد لله الآن ربي كافئهم الحمد لله وجناو ثمار وانا صرت زيك قاعدة حشيتي لاباس انا لاباس غاية